هيا les beignets، les beignets 5000 الحبة وزيد غير بالمعجون. نوضوا دوك ديروها، وعلى بالي لو كان تجربوها ما راحش تبدلوها. يجوا منفخين حميمرين وفارغين لداخل، ويجوا شوية ملحمين ماشي دوك اليابسين. السلام عليكم. ودوك بعتوها لداركم باش يديروها وتهبطوا بهم للبحر، سهلين مهلين وبنتهم كي العادة الهبل تاع الدنيا. الحاجة الاولى اللي نديروها، في récipient درت كاس الا ربع تاع حليب دافي، كاس الا ربع تاع ماء دافي، زوج مغارف كبار تاع السكر، ومغرف كبيرة تاع خميره الخبز. الكاس تاعي يحمل 250 ملل. خلطتهم وخليتهم يتفاعلوا 10 دقائق. بعدها جيت درت عليهم ثلث تاع الكاس زيت مع حبه بيض كاملة وزوج صفار بيض. كملت خلطتهم ودرت لهم مغرف كبيرة تاع الخل، وزدت عليهم نص مغرف كبيرة تاع خميره الحلوة، شوية تاع la vanille poudre، وزدت عليهم قرصة تاع. خلطتهم مليح وجيت درت عليهم 650 غرام تاع الفرينه. اذا شفتوها باللي نطمت لكم يابسة زيدوا لها شوية تاع الحليب باش تطلق روحها، واذا شفتوها بزاف متلوقه زيدوا لها شوية تاع الفرينة. هاوليك القوام تاعها يجي بزاف خفيف وتلصق شوية. دلكتها وحطيتها في récipient، خليتها تخمر وخمرت لي تمتم يا ربي، دات لي نص ساعة. ديغازيتها ونقسمها هنا على اثنين. نفتح الجزء الاول بالفرينه. ما لازمش ديروها خشينه وما لازمش ديروها رقيقه بزاف. شوفوا السمك تاعها كاش يكون. وبهذه الطريقة نطبعوهم، تحبوهم ديروهم كبار ولا صغار كيما حبيتو. نحط الحبات في سنيوه يكون فيها هكذا طرشونه، نخليهم واحد 10 دقائق يتنفخوا شوية ونجي نقليهم بهذه الطريقة. شوفوا بلا ما رميت عليهم زيت بلا والو، تنفخوا directement. واللي يحب يرمي عليهم زيت من الفوق عادي، ارموا عليهم حتى من يتنفخوا لكم. نحوهم directement، حطوهم في سنيوه، خلوهم يريحوا يا ربي واحد 2 دقائق 3 دقائق، وجوزوهم directement على السكر. شوفوا كش يجوا خفاف لداخل وملحمين شوية. وكي يقولوا les beignets نقولوا confiture abricot تاع عمور، واحد البنه حيعطيه لهم هاد ال confiture. les beignets عمروهم وتقدموهم وبصحتكم.